ثبوت النسب عن طريق التلقيح الاصطناعي. الرجل مع المرأة متزوجين، ما رزقهمش ربي، كي شافوا الأطباء قالوا لهم لازم يكون التلقيح الاصطناعي. تشوفوا la clinique، الاطباء وكذا، سبيطار، ديروا هذا التلقيح الاصطناعي. بلا ما نشرح التفاصيل، هي معلومه، ولكن الشروط هي الاساس، الشروط هي الاساس. الشرط الاول لازم يكون عقد زواج صحيح بين الزوجين، الشرط مزور. إلى قبيل العقد يرجى تمطوط عقد صحيح، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني أن يتم هذا التلقيح في رحم الزوجة وليس في رحم امرأة أخرى. إذن كاين شرط آخر نتاع التلقيح الاصطناعي، يجب أن يتم التلقيح حال حياة الزوجين.